اللي بيدعي احيانا المظلوميه، على يعني طول. احيانا يقول لك اصل الحكم والدنيا واللخبطه والحدوته والقصه، والاهلي لا يعترف بالهزيمه باي حال من الاحوال، وبالتالي اي خساره فهناك سبب او هناك عامل خارجي كان السبب في هزيمه النادي الاهلي. لا مش بالضروره يا كابتن، نعم انا مش بنفي ان احنا ساعات بنتعرض لبعض الاخطاء التحكيميه، ولكن نعم النادي الاهلي اكبر بكتير من فكره الاخطاء التحكيميه. بدليل حلو. النادي الاهلي بعد الخساره بيشوف دولاب العمل بتاعه، بيبدا يعمل تغيرات، اخرها تغير وتعيين كابتن محمد رمضان كمدير رياضي. لا النادي الاهلي شايف الابعاد كويس قوي، وافضل حاجه في النادي الاهلي هي فكره التعامل مع الاخفاق. انا بتعامل مع الاخفاق ازاي؟ سهل جدا اصدر فكره المظلوميه واعيش عليها طول الوقت، وبالتالي مش هقدر اوصل هل لمرحله هناك من النادي يصدر الاهلي. فكره المظلوميه؟ اه طبعا نعم. طبعا، ولازم هل هناك تتصدر، من يعيش على فكره المظلوميه؟ لانه مش قادر يعيش على البطولات فلازم يعيش على فكره المظلوميه. ليه؟ لان ده انا بشوفه ميكانيزم دفاعي، انا مش قادر اواجه النادي الاهلي ومش قادر ادخل منافسه حقيقيه على ارض الواقع مع النادي الاهلي، فبتبقى الجاب دايما من 7 سنين اهلي 3 سنين باقي الفرق، مش كل مش فريق واحد باقي الفرق. طب انا هعيش ازاي وانا اتصدر لي اعلاميا في مرحله الستينيات ان احنا على مسافه واحده؟ فلما اجي اشوف على ارض الواقع ما بلاقيش المسافه الواحده دي. طب الحل ايه عشان اخرج من الازمه اللي انا فيها دي؟ لا انا بخسر عشان الاهلي بيتم مجاملته، انا بخسر عشان اتحاد الكره الاهلاوي، انا بخسر عشان الحكام بيدعموا النادي الاهلي. حتى لو كان حكم فرنسي هيقول لك ده حكم اهلاوي، وحصلت من لاعب في نادي الزمالك في مباراه الانسحاب الشهيره في 99 بتاعت ايمن عبد العزيز. ايمن عبد العزيز نعم قال ده حكم فرنسي وحكم بيشجع النادي الاهلي، برغم ان الحكم ده كان هو حكم نهائي مباراه نهائي كاس مصر 97 اللي خسرنا فيه الكاس. ممكن تكون خالته اهلاوي او عمته او شعبيه الاهلي في فرنسا كبير. اه طبعا اه يعني ايه اللي مزعلك يعني؟ ممكن لمز جايز فعلا جايز، لان فعلا الاهلي هو قبل التاريخ بتاريخ، فوارد نعم. جدا شعبيه النادي الاهلي في فرنسا خلت الحكم يكون اذا فرنسي. المظلوميه موجوده من اجل عند البعض، يعني من اجل التقليل من انجازات الاهلي. مش بس كده، هو عشان اقدر اتعايش مع اخفاقاتي. اتعايش مع اخفاقاتي. حلو.